مبروك يا باتل حي السعد حيه، يلي توشح وشاح العز بامتانه، تخرجك ما حصل تخرج زيه، المرجل صفحته والجد عنوانه، معلق نجوم يسعى للنجومية، فعله بعد فعل ابوه وفعل جدانه، فعله بعد فعل ابوه وفعل جدانه. إن البحر فاضت السحب الركامية، والخير جزاه من المزن والدانه، تقبل وتشتاق النود الشمالية، وتعم دار يغض الغيث رضانه. إن البحر فاضت السحب الركامية، والخير جزاه من المزن والدانه، تقبل وتشتاق النود الشمالية، وتعم دار يغض الغيث رضانه. في ديرة اخواني مريم سادة الهيا، من جود ربي ومن عفوه وغفرانه، من جود ربي ومن عفوه وغفرانه. على مقام التخرج عاقد النية، والشعر ماخوذ من لوله ومرجانه، مبروك يا باتل وحي السعد حيه، يلي توشح وشاح العز بامتانه، وتخرجك ما حصل تخرج زيه، المرجل صفحته والجد عنوانه، المرجل صفحته والجد عنوانه. معلق نجوم يسعى للنجومية، فعله بعد فعل ابوه وفعل جدانه، فالمنصب الزين لك مقام وتحية، في خانة العز واسمك كبر الخانة، حققت بعض الطموحات البدائية، والجد والجهد ما خطوا لذرعانه، والجد والجهد ما خطوا لذرعانه. لف الكرم والرها كف الرهاوية، دايم عطاها الجزيل تمده هيمانه، سمي جده وله بصمه وماريه، من باتل الاول اللي جود عنانه، قبل نعرف الحياة التكنولوجية، مقر مجده وعز صهوة حصانه، مقر مجده وعز صهوة حصانه. مبارك شبير من اللي حامي الهيا، والفعل برهاني اللي قاله انسانه، من نار الافعال دايم نارهم حيه، والخصم عواد لمطرقته وسندانه، الحين جات المراسم الختامية، والله يرزقكم بعفوه ورضوانه، والله يرزقكم بعفوه ورضوانه. إن البحر فاضت السحب الركامية، والخير جزاه من المزن والدانه، تقبل وتشتاق النود الشمالية، وتعم دار يغض الغيث رضانه. من البحر فاضت السحب الركامية، والخير جزاه من المزن والدانه، تقبل وتشتاق النود الشمالية، وتعم دار يغض الغيث رضانه. في ديرة اخواني مريم سادة الهيا، من جود ربي ومن عفوه وغفرانه، من جود ربي ومن عفوه وغفرانه. على مقام التخرج عاقد النية، والشعر ماخوذ من لوله ومرجانه، مبروك يا باتل وحي السعد حيه، يلي توشح وشاح العز بامتانه، وتخرجك ما حصل تخرج زيه، المرجل صفحته والجد عنوانه، المرجل صفحته والجد عنوانه. معلق نجوم يسعى للنجومية، فعله بعد فعل ابوه وفعل جدانه، فالمنصب الزين لك مقام وتحية، في خانة العز واسمك كبر الخانة، حققت بعض الطموحات البدائية، والجد والجهد ما خطوا لذرعانه، والجد والجهد ما خطوا لذرعانه. لف الكرم. الكرم والرها كف الرهاوية، دايم عطاها الجزيل تمده ايمانه. سمي جده وله بصمة وماريه، من باتل الاول اللي جود عنانه. قبل نعرف الحياة التكنولوجية، مقر مجده وعز صهوة حصانه. مقر مجده وعز صهوة حصانه. مبارك شبير من اللي حامي الهيا، والفعل برهاني اللي قاله انسانه. من نار الافعال دايم نارهم حيه، والخصم عواد لمطرقته وسندانه. الحين جات المراسم الختامية، والله يرزقكم بعفوه ورضوانه. والله يرزقكم بعفوه ورضوانه. والله يرزقكم بعفوه ورضوانه.